وبعد كده وكيل النيابة استدعى بديعة لأن بديعة المفروض شاهدة على كل الأحداث. وبديعة قالت له أنا خايفة من أمي وجوز أمي ومن سكينة، والكاتب بيوضح إنها تقصد من جوز أمها حسب الله أبوها. وبديعة بتقول بخاف، بتقول لأنهم بيشخطوا فيا وبيضربوني ويطردوني في الحارة وبيقولوا لي اطلعي بره يا بنت، وقالت لفظ. وبتقول بخاف منهم وجر نفسي زي الكلبة واخرج بره. وبيسأل بديعة وبيقول لها تعرفي النسوان اللي كانوا بيبقوا موجودين معاهم؟ قالت له معرفش أساميهم ما عدا واحدة اسمها عديلة التخينة، وأنا خايفة من أبويا وأمي وأهلي كلهم ومن الناس اللي كانوا مع عرابي وكلهم. قال لها طب كانوا بيعملوا إيه لما كانوا بيطلعوكي بره؟ قالت له كنت بشوف قدامهم أكل ويقعدوا ياكلوا ويدوني لقمة حاف، وقالت جملة معناها إنها بتتبول على روحها. فسألها قال لها أمك كانت بتبخر؟ قالت له خالتي سكينة هي اللي كانت بتبخر أوضة أمي والبيت، وكانت بتبخر بيتها كمان. قال لها طب كانت بتبخر كل يوم؟ قالت كل يوم كانت بتبخر. قال لها طب تعرفي أنيسة وفاطمة وهانم وخديجة وأمينة وفردوس؟ ذكر لها أسامي المجني عليهم. قالت له معرفش إلا عديلة ونظلة، نظلة بتاعت الصينية. أما الولية اللي كانت قاعدة في الكرسي وبتقصد نظلة كانت بتقولي أموتك وأشرب من دمك. قال لها طب ليه كانت بتقولك كده؟ قالت له أنا مشوفتش حاجة ومعرفش ليه، وكانوا بيسكوا الباب بالمفتاح، ومرة كانوا قافلين عليا الباب، ولما فتحولي كنت رايحة أهرب وأروح أتشعلق في الوابور وأسافر لكفر الزيات عند خالي. فسألها إيه السبب اللي خلاكي تفكري إنك تهربي وتروحي عند خالك؟ قالت له شفت منام في قط كبير بيبصلي. فوكيل النيابة قال لها واضح إنك ذكية جدا يا بديعة وكمان كدابة، لأن الحكاية دي كلها كلام فارغ، فأحسن لك قولي اللي شفتيه. فقالت له أنا شفت ريحة نتنة. فقال لها الريحة النتنة ما بتتشافش، دي بتتشم. قال لها أنت قصدك إنك شفتي حاجة فخفتي منها وكنت عايزة تهربي عند خالك؟ فقالت له أنا شفت حاجة كبيرة. قال لها إيه الحاجة الكبيرة اللي شفتيها؟ قالت له شفت حاجة سودة متغطية. الكاتب بيوضح لنا إنها وهي بتحكي كانت بتبص دايما على اتجاه الباب، إنها خايفة يكون في حد واقف وبيسمعها، وإن وكيل النيابة كان بيحاول يطمنها وبيقول لها مفيش غير أنا وإنتي في الأوضة، ما تخافيش، ولا أبوكي ولا جوز خالتك ولا عرابي ولا سكينة هنا. وكان بيحاول يطمنها. فبديعة بدأت تتوه في الكلام فقالت له أنا كنت عيانة، ويوم ما خالتي ضربت بتاع البطاطا ودستها في الأرض، وأمي شالتني وراحت بيا عند الحكيم وادوني إزازة دوا، وأنا عملت نفسي جدعة وخفت لا يقتلوني. فرجع يسألها تاني قولي انتي شفتي ايه اللي شفتيه؟ قالت له أنا شفت اللي شفته لكن مش هتكلم. سألها تاني ايه اللي انتي شفتيه؟ فردت تاني وقالت اهو شفت حاجة كبيرة وخلاص وما اقدرش اتكلم، وهفت عليا ريحة نتنة لأني أنا خايفة من أهلي كلهم، وساعات يجيبوا الناس وبعدين أمي تقولي روحي اخرجي بره، وساعات تديني لقمة صغيرة وساعات أبويا يديني لقمة صغيرة. هي بتتوه في الكلام تحس إنها بتخرف. فقال لها تاني قولي انتي شفتي ايه وما تخافيش. فقالت له أنا خايفة من الراجل اللي كان هناك، وكاتب هنا إنها تقصد عرابي. فقال لها تاني قولي شفتي ايه؟ قالت له شفت عرابي وأبويا وجوز خالتي وعديلة، وأمي كانت بره ما كانتش معاهم. قال لها طيب كانوا بيعملوا إيه؟ قالت له كنت بشوفهم بيفحتوا. قال لها طب مين الست اللي كانت معاهم؟ قالت له الدنيا كانت ضلمة وما كنتش بقدر أشوف حاجة، وكنت بتشعلق على الشباك اللي في الأوضة اللي فيها الزير وأشرب منها،